السلام عليكم الخوت، بخيرين هانين، تبارك الله عليكم جميعا. هاد القرقاره هذه ديال 15 15، علاش كيقولوا ديال 15؟ فيها 15 سنتيم، وديال 20 كتكون فيها 20 سنتيم، وديال 10 كتكون فيها 10. هذه غادي نديروها في السطح. هذه inox d'origine، هذه inox d'origine، هاي الطبعة ديالها اوروبا made in Italy. هذه سلعه مزيانه ديال الطاليان، لا عمرها دار هاد النوع. غادي نركبوها دابا هنا في هاد السطح. دايما ملي تركب القرقاره كتكون طايحة واحد شوية على ال joint، باش ملي تحك هاد ال joint ديما تجي à fleur، ما تكونش مقاده مع ال joint. الا كانت مقاده مع هاد ال joint او الباكيط، ملي كتحك حتى la musique هنا راه كتجي طالعه. خص تكون طايحة واحد 2 مليم ولا شي 3 مليم على la musique، باش ملي تحك la musique تجي à fleur مع la musique، ما تجيش طالعه القرقاره باش يولي يمشي للماء. ولا القرق ديما تكون هي ركب 16 16.